نعم. كنت خاطب فتاة وربيت سوا أنت وياها، وفي مودة وفي حب كنت أنت وياها وانفصلتوا، ليه؟ مين اللي مين مين اللي خبرني؟ قال لك؟ أنا كل المعلومات أخذتها عنك. طيب يوسف، يوسف اسمع اسمع اسمع، مش جايين نزعلك نحن، روق روق. يوسف يوسف روق، ليك نحن أنا ساعي خير، أنا وسيط خير. تعرف البرنامج شو اسمه؟ قالوا لك شو اسمه؟ اسمه المسامح كريم. بدك تعرف مين دعاك؟ عايز تعرف مين دعاك؟ إن شاء الله. طلع بالشاشة هناك.